عندك؟ فاكرة نفسك رايحة فين بالسرعة دي؟ بابا سابني. بس خلي بالك من نفسك. كيارا انتي سامعاني؟ ممكن يحصل لك حادثة، ممكن قوي تتعوري أو تداسي أو حتى كمان تتوهي، عارفة. وما تنسيش، عايزك ما تبعديش عن صخرة العزة. على طول، عارفة. ولو شفتي أي أغراب ما تكلميهمش، تروحي على طول. حاضر. طيب، ممكن ألعب بقى من فضلك؟ حلوة قوي. ها، اسمعي الكلام يا كيارا. حاضر يا ماما. وما تلعبيش في أرض البراري. بيبقى في هناك سفاحين ومجرمين مطاريد. عنده حق، ممكن يضربوكي من ظهرك. بجد؟ ازاي؟ بعدين العبي دلوقتي، بس يا بابا. هتفهمي بعدين. روحي بابا. وما تخرجيش برا العلامات اللي رسمتها لك. سيمبا، مش بتفكرك برضو بحد؟ ها؟ ايه؟ مين؟ دي شبهك تمام لما كنت طفل. بالملي. انتي فاكرة كنا بنورط نفسنا في ايه؟ قصدك اللي كنت بتورطنا فيها؟